ilahe illallah, la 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 ilahe illallah. Allah
Allah
دائما باقيا هاديا حق لا اله Git bunu aç. Bunu kapatır onu aç. اللهم صل على جسد سيدنا محمد بن اسحاق اللهم صل على قبر سيدنا محمد في القبور اللهم ابلغ روح سيدنا محمد مني تحية وسلام والحمد لله رب العالمين قل ادعوا الله وادعوا الرحمن ايما تدعوا فله الاسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغي بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Ne kapattı? Kendiliğinden kapattı. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, ve lillahi hamd. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا فسبحان الله بكرة وأصيلا وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان والشفاء ونور الأبصار والضياء وعلى آله وصحبه وسلم بعدد علم الله وزنة عرشنا ومداد كلمات الله والحمد لله رب العالمين الفاتحة مع السلام